خدي نفس عميق، قلبك يدق هيك، لأنه السؤال هو عن القلب. عم بدق؟ عم يدق دائما. لا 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 لا، عم بدق لرجل، لحبيب. دائما. هلا أنت بحالة حب؟ هلا أنا لا، مالي بحالة حب، بس كنتي؟ كنت وما صار في نصيب إنه تكمل هاي العلاقة، وهلا لا. بس بتعرفي بخليكي تكتشفي إنه بعد ما انتهت اكتشفت قد ايه انا عندي كم هائل من الحب انا عندي بملكه. يعني وجعتي من هالعلاقة؟ شوي، يعني هي يعني اكيد العلاقة اللي بتكوني انت حاطه فيها، يعني حاسه انه هي العلاقة هي اللي شايفتيها انت العلاقة اللي عندك ولاء بالحب؟ عندك يا ولاء كثير.